هذا عند وكالة تويوتا الآن نزول الوادي في الشارع من قوة الأمطار. تبارك الرحمن ما شاء الله. أول مرة ينزل في الشارع العام في الوطية مباشر اليوم تاريخ 27/12. اللهم صل على محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نص الشارع الوطية الحين نازل الشارع. أمطار غزيرة. الوادي ما شاء الله أول مرة ينزل في الوطية للعلم. نزل في الوطية في الشارع من قوة الأمطار. تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد. وكالة تويوتا الوطية الآن مباشر. أمطار الخير والبركة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.